السلام عليكم احبائي، السلام ورحمه الله. نتمنى انكم تكونوا كامل بخير، نتمنى انكم تكونوا بصحه وعافيه ان شاء الله. اليوم راح تشاركوا معي وصفه جديده. هذه الوصفه هي عباره عن خبز مطلوع مقلي في الزيت، بزاف اللي يتناولوه في رمضان مع الشوربه ولا الفريك، وكاين اللي يتناولوه مع الحليب والقهوه، وكذلك كاين يديروه بزاف في العيد الكبيره خصوصا في منطقه القبائل. هذا الخبز، اذا كان تابعتوا هذه الوصفه خطوه بخطوه راح ينجح لكم بهذه الطريقه ويخرج لكم بهذه الطريقه. شوفوا كيفاش جا داخل، فارغ داخل، ما فيش اللبابه، شحال مبومبي منفخ داخل. شوفوا اسفنجي، شوفوا معايا ان شاء الله. تابعوا معي هذه الوصفه خطوه بخطوه وان شاء الله ينجح لكم. اذا راح ننتقل الى طريقه تحضير هذا الخبز. اذا اخواتي، هنا عندي معكم هنا بول ولا اي حاجه تعبروا بها، اي مكيال تحبوا. عندي كيلة تاع دقيق رطب هكذا طافين، وهنا عندي 2 كيلات تاع فارينة. بسم الله. هكا هنا عندي 2 مغارف تاع قهوه معمرين بخميره الخبز. هنا الخميره ما لازمش نكثروا من الخميره لانه راح يختمرنا بالخف وما يجيناش شباب هذا المطلع. هنا عندي الملح حسب الكميه، حسب يعني كل حاجه، كل وحده وعينها، يعني عينها ميزانها، كل وحده دير الملح على حسب كيفاش موالفين يديروا الملح. هكذا راح نخلط كامل هاد المكونات الجافه مع بعض هكذا. يعني هاد الطريقه سهله، ما تغبناش، ما نقعدوش ندلكو بزاف كيما نتاع بكري. يعني نخلطوها ونخلوها تريح ونروحو نديرو حاجه واحده اخرى. لان هنا بعد ما نخلطها راح نبدا نلم العجينه بالماء دافي، يعني دافي غير شويه ماشي بزاف. هنا خياتي العجينه لازم تجي مطلوقه بزاف، ما تجيش شاده روحها، يعني تجي يابسه، لازم تجي مطلوقه هكذا. راح نزيد الماء، قلت لكم لازم تجي مطلوقه تتلاصق في اليد باش تساعدنا في الخدمه وتجي النتيجه تاعها هايله، تجي خفيفه بزاف، لاننا ماناش رايحين ندلكوها، سي بوغ سا لازم تجي مطلوقه بزاف. فوالا هكا. دوك راح نخلوها شويه وتبدا تشرب معنا وتجينا سوا سوا. خصوصا اذا كانت الفرينه والدقيق تكون يعني من نوعيه جيده. نخلطو هكذا بيد وحده لانه العجينه تتلاصق، ما كان لا نوسخو كامل يدينا. نخلطو هكذا هكذا. راح نخلوها تريح، نعطوها طرشون ونخلوها تريح حوالي 10 دقائق، ونعاودو نرجعو ليها ونلقاوها شربت هذاك الماء ولات يعني جاهزه باش نبداو نخطو فيها. كما قلت لكم نغطوها ونخلوها تريح. اذا بعد مرور حوالي 10 دقائق ها هي العجينه كيفاش شربت. راح نشمخ يدي بشويه ماء ونبدا نخبط فيها هكذا
من تحت للفوق، من تحت للفوق حتى يدخلها الهواء جيدا والعجينة ترجع متماسكة. فوالا العجينة تتلصق في اليد. الاول تقطع لكم عادي وتتلاصق في اليد عادي، ما تخافوش منها، لانه كي نخلطوها هكذا راح تولي ملساء وتولي شاده روحها بزاف، تولي عجينه الاستيكي. تالمو جات يعني هاد العجينه مطلوقه بزاف، يعني ما تعيناش، لو كان جات ناشفه تعينه كي نجو نخبطوا فيها. يعني هاد العمليه يعاون باش يدخلها الهواء، وكي نجو نطيبوها تجينا داخل مفتوحه داخل، ماشي ما تجيش فيها اللب هذاك اللي يجي في المطلوع. فوالا راهي بدات تولي ملساء. اذا هنا راني خبطها حوالي 5 إلى 7 دقائق هكذا، ونزيد نخليها ترتاح. السر هاد العجينه انه تحب شاك فوا نخبطوها شويه نخلوها ترتاح، نخلوها ترتاح، يعاون بزاف في عمليه الخبط. اذا انا راح نخليها ترتاح كذلك هكذا حوالي 10 دقائق ونعاود نرجع ليها. اذا هنا راح نزيد نضربها شويه، نخبطها شويه. فوالا شوفوا العجينه كيفاش رجعت ملساء، تساعدنا جيدا في اننا نخبطوها. فوالا هاي بدات تدير فقاعات. سي بور سا قلت لكم انه هذه المرحله تاع نخلوها تريح هي مرحله مهمه جدا. فوالا نضربوها، شوفوا واش راهي دير لي الفقاعات، يعني الهواء راه يدخل فيها. هذه الطريقه تساعدنا انه ما فيهاش العيا، هذه اولا. ثانيا انه نخلوها تريح، الوقت اللي نخلوها تريح نروحو نخدموا حاجه واحده اخرى، يعني ما نقعدوش لاصقين غير فيها نعجنوا نعاودوا نعجنوا كيما تاع بكري، يعني نقدروا نديروا زوج حفايس على فوا. هذه الطون نخلوها تريح ومن طون نروحو نديروا حاجه واحده اخرى، نوصلوا معا ولا نطيبوا. هنا نضربها كما قلت لكم جيدا ونحطها تخمر. اذا اخواتي بعد ما ضربت مليح هاد العجينه وخليته يرتاح للمره الثالثه، هنا كل وحده وتقدروا تخلوه اكثر، يعني مينيموم 3 فوا. راح نشمخ هكذا يديا. هنا عندي ريسيبيون هكذا راني شمختو هكذا بالماء، ولا اللي تحب تدهنو بالزيت باش يطلع لنا هاد العجينه تطلع لنا رابيدمون. راني شمخت يديا بالماء. فوالا شوفوا العجينه كيفاش رجعت ملساء. نحاول نلمها ونحطها هنا في هاد الريسيبيون. شوفوا كيفاش رجعت ملساء وجمعت، يعني شدت روحها. فوالا نعدلها في هذا الريسيبيون ونخليها تخمر لي. نغسل يديا ونغطيها بابي فيلم
هنا كما قلت لكم راح نغطيها ونخليها تخمر. هنا اذا كان الجو بارد عندكم، انا كيفاش ندير كي يكون الجو بارد عندي، راح نشعل الفور مده 5 دقائق، نشعلو حتى يسخن هكذا يتفالي شويه، ونطفي عليه ونحطوها داخل، ونحطو هاد الريسيبيون داخل ولا الباسينه اللي حطينا فيها العجين داخل هذيك الفور يكون طافي، بلا كنت نساويه مشعول. فوالا انا حطيتها وراح نحطها تخمر لي ونعاود نرجع لكم. الو حبيباتي، هنا بعد ما اختمر لي العجين المره الاولى، شوفوا راح نشمخ يديه بالماء، راح نكسر له يعني نخسر له هاد التخمار، راح نهبط له التخمار هكذا يعني نديكازيه، وميم طون في نفس الوقت نخبط هكذا، نخبط فيه هنا راح نعاود نرجعو يزيد يختمر لي المره الثانيه باش نقرصو. هنا ثاني هذه المرحله مهمه جدا، لازم العجينه تختمر مرتين، المره الاولى نخلوها تختمر ونخسروا لها يعني نديغازيوها نهبطوا لها التخمار ونخلوه ونعاودوا نرجعوه يختمر المره الثانيه. حاولي حياتي بعد ما زاد خمر لي العجين، هنا ماشي بالضروره حتى يتعمر هاد الريسيبيون لانه العجينه قليله بالمقارنه مع هذه باسينه ولا اي حاجه اللي موالفه ديروا فيها يعني العجين. هنا عندي طرشون، هنا عندي طرشونه نقيه رشيت عليها سميد رطب، لازم نحاولوا نديروا شويه بالكثره باش ما يتلصقناش العجين مع هاد الطرشون ونلقاو صعوبه كي نرفدوا هاد العجينه. راح نشمخ اذا بسم الله، راح نبدا نقرص هاد العجين، ندير قريصات بسم الله، نشمخ يديا. هنا والحجم اختياري، يعني من الافضل يكونوا متوسطين هكذا، ونديرو في السميد نحاولوا نحيلو كامل داك السميد ونحطوه على الطرشونه اللي كنت درت فيها السميد. نزيد نقرص معاكم هاد العجين كما قلت لكم، من الاحسن يكونوا متوسطين. نخليهم حتى يرتاحوا شويه باش نضربهم شويه. اذا نكمل نقرص كامل هاد القريصات، هاد العجين نقرصو الى قريصات. اذا هنا بعد ما قرصت العجينه الى قريصات، برك هنا عندي ملاحظه انه الخميره كي درت الخميره هذه هي المغرفه اللي استعملتها، يعني قلت لكم مغرفه تاع قهوه لكن ماشي هذوك الصغار، هذه هي درت زوج معمرين، زوج مغارف بومبي، سينو ديروا وحده تاع مغرفه ماكله معمره، يعني ما ديروا بزاف ما ديروا قليل، هذه المغرفه ماشي هذوك الصغار. اذا هنا قلت لكم بعد ما قرصت كاملا قرصت القريصات عفوا، راح نبدا نبسطهم هكذا شويه باليد، غير شويه ماشي بزاف. هكذا يعني خليتهم يرتاحوا شويه باش تسهل عليا عمليه البسط تاعهم. ندير شويه دقيق منها باش ما يتلصقليش في اليد. فوالا هكذا راح نخليهم يرتاحوا، يعني يزيدوا يتخمروا شويه. نغطيهم هنا. هذه المرحله كذلك مهمه جدا، لانه العجين في هذه المرحله ما نخلوش يختمر مليح مليح مليح، سينو ما يتقنفليناش
في الزيت. كي نحطوه في الزيت ما يتنفخلناش وما نخلوش يعني هكذاك، ما نخلوش سير بلاص، ما يعني لازم نخلوه الاختمار تاعو يكون متوسط. دوك راني راكم راح تشوفوا معايا كيفاش نتعرفوا على الخبز اذا كان اختمر ولا مازال. هنا بعد مرور حوالي نص ساعه ديجا هاد العجين تاعنا تضاعف الحجم، هاد القراصي تاعنا تضاعفوا الحجم. راح نبدا نشكل ونقسم هاد القراصات. شوفوا معايا راح نحط دقيق هكذا، لاننا راح نقسموه على 4. اولا راح نشكلوا هذيك الخط من وين راح نقسم هكذا بالدقيق باش ما يتلصقلناش العجين، وراح ناخذوا الموس ونجوزو عليه هكذا، نقسموه رابيدمون هكذا ونجبدو العجينه هكذا فوالا ما تلصقلناش العجينه. راح نزيد الدقيق يعني بمساعده تاع الدقيق ماهيش راح تلصق معنا العجينه فوالا. شوفوا وراح نجبدهم هكذا. شوفوا هنا الملاحظه اللي كنت قلتها لكم باش تعرفوا اذا كان هذا العجين خلاص اختمر ولا مازال. هنا كي نقسموا ما يتشكلناش هنا خط، يعني ما يقعدناش هنا خط من الموس اللي جوزنا عليه، بالتالي هنا نعرفوا باللي العجين خلاص راه تخمر. شوفوا معايا راح نبسطو هكذا غير شويه، راح نزيد نقسم كامل العجين. هذه راح نبدلها بلاصه، نعاونوا توجور باستعمال الدقيق هكذا. راح نزيد نقسم هذه هكذا فوالا. شوفوا راح نبسطها شويه هكذا. راح نكمل نقسم كامل هذا العجين في نفس الوقت. راح نشعل المقلاة ونحط فيها الزيت باش تسخن. هنا بعد ما قسمت كامل العجينه يعني القريصات هادو، يعني كل قريصه قسمتها على 4. قلت لكم راح نبسطوها هكذا شويه غير شويه ماشي بزاف هكذا، ونخليه يرتاح كذلك واحد 10 دقائق قسم ما تسخن لنا الزيت. اذا كان لقينا انه العجين مازال يتلصق في اليد راح نضيف له دقيق باش يساعدنا كي نجو نرفدوهم. اذا هكذا تحصلنا خياطي على مثلثات هكذا، نغطيهم ونخليهم يرتاحوا كذلك كما قلت لكم قسم ما يسخن لنا الزيت. اذا هنا بعد ما حطيت الزيت تسخن فوالا. شوفوا كميه الزيت اللي حطيتها، يعني ما يكونش كميه كبيره، ما تكونش كبيره ما تكونش قليله فوالا. يعني المهم كي نجيو نحطو هاد الخبز هنايا ما تجيش الزيت طالعه من الفوق، لانه لو كانت تكون طالعه من الفوق ماش رايح تنفخلنا. هنا باستعمال هاد المغرف اللي فوالا يكون مغرف كبير شويه والفرشيطه راح نبدا نرفد، والزيت تكون سخنت راح نبدا نرفد هاد المثلثات. بون هنا راح نغطي هاد البلاصه فرشون باش ما يتحليش الدقيق هنا داخل على لا بلاك شوفونت. نزيد نحط واحده اخرى منها. راح نبدا نرفد كما قلت لكم هكذا. شوفوا كيفاش رفدتها يعني هكذا على زوج يدين، ونحاول نهبط هكذا غير بصبعتي، نهبط بالعقل باش يهبط لها كامل هذاك الدقيق. شوفوا كيفاش هو يهبط. ممطون نمشيها شويه ونحطها على الزيت تكون سخونه. هنا نبدا نحرك فيها. شوفوا الزيت كما قلت لكم ما لازمش تطلع فوق هاد العجين فوالا. نبدا نحرك فيها غير بالعقل هكذا، والنار تكون قويه شويه يعني متوسطه. اللي تحب تقلي فوق هذاك الفرن الكحل النار تكون متوسطه. انا حطيتها قليت فوق لابلاك شوفونت على الكبيره اللي فيها النار شويه قويه كامل، وشعلت لها كامل. ونبدا نبقى نحرك هكذا الطون وين تتنفخ يبداو يشكلوا لنا هنايا بنبونات، هنايا يبداو يتنفخوا لنا باش نبدا نرمي عليها الزيت.
هكذا. دونك نبدا نرمي عليها الزيت. بسم الله. فوالا شوفوا كيفاش غادي تنفخ معايا. نقلبها ونحركها هكذا باش تحمر لي كامل من لي كوتي. هذا الخبز يعني كاين اللي كياكلوا به الشربه، يعني في بلاصه البوراك، وكاين اللي يشربوا فيه هذه في رمضان، وفي الايام العاديه يشربوا به قهوه. هو بزاف يعني لذيذ صدقوني، سورتو مع الحليب العشيه. راح نحطها كامل مليكوتي هنا، وفي نفس الوقت راح نحط وحده اخرى كما قلت لكم. نرفدوها هكذا ونحاول نهبطها هكذا بصباعتيا، ونحكمها منا غير بالعقل، ونمشيها هكذا ونحطها هنايا هكذا. اللي عندها المقله صغير تستنى حتى تطيب الاولانيه باش تزيد الثانيه، واللي عندها مقله كبير يعني ومتمكنه تقدر دير زوج في نفس الوقت. كما قلت لكم ما ننساوش التحريك في كل مره، نقلبوها هكذا ندوروها. فوالا شوفوا شاي تنفخ لي. هذه نحوها نحطوها في حاجه كنت فرشت لها بابي باش يتشرب لي الزيت. فوالا هكذا باش تشرب لي الزيت. فوالا هذه نبدا نرمي عليها الزيت، يعني انا شكلت الفقاعات من فوق. شوفوا كيفاش غادي تنفخ معايا حياتي. هنا كي تشوفوا بلي الخبزه وتنفخ في المقله، اعرفوا بلي داخل يجينا مفتوح ويجينا هشيش، يعني هايل ما فيش كامل اللوب، ما فيش هذيك البابه داخل. نبقى نحرك هكذا باش يحمر لنا. هذا الخبز بالخف يطيب لنا، ما ياخذناش وقت كبير، وقت طويل عفوا. نحطها هكذا باش يحمروا هاد الجوانب، ما يبقعدوش بيضة. وراح نزيدو واحدة اخرى. فوالا نحاول نقرب لكم الصورة. نحي هذه ونبدا نرمي الزيت على هذه. فوالا راح نبدا نرمي الزيت. فوالا شوفوا كيفاش غيتنفخ معايا. اذا حبيباتي وصلنا لنتيجه نهائيه لهذا المطلوع المقلي في الزيت. شوفوا حبيباتي النتيجه كيفاش راهي، شوفوا شحال كيفاش جا من داخل، شوفوا كيفاش محلول كامل من داخل، ما بقاش فيه البابه. نزيد نقطع معكم وحده باش تاكدوا. شحال مقرمش صدقوني. شوفوا كيفاش جا داخل مع بالقهوه مع لا كونفيتور ولا حتى وحده هايل صدقوني. هو بزاف لذيذ بالقهوه. اذا نتمنى انه تتابعوا هذه الوصفه
يعني بخطواتها، يعني بدقة، باش ما يجيكمش معجن ولا ما يطلع لكمش في الزيت. قلت لكم انه السر انه العجينه نخلوها طريه مليح مليح في الاول كي نجو نشمخوها. ثانيا انه كي نضربوها نخلوها تريح، اشاك فوا نخلوها تريح مينيموم 3 فوا. كذلك كي نجو نرفدوهم في القليان ما نبسطوهمش مليح مليح، نبسطوهم غير شويه. كي نجيو نبسطوهم نحسوا انه في داخل هذه العجينه فيها الهواء. وكذلك كي نجيو نرفدوهم ما نرفدوهمش هكذا من واحد الجهه، لازم نرفدوهم على الكف تاع اليدين هكذا، ونحاول نحطها بلا فوق الزيت. اذا اخواتي كما قلت لكم هذا الخبز كاين بزاف اللي يفضلوه مع القهوه، وكاين بزاف اللي ياكلوه مع الشوربه في رمضان. كما القبايل مثلا ما يستغنوش عليه في رمضان. انا شخصيا نخبزو شك كل يومين ولا 3 ايام، ويفضل لي نديرو في كونجيلاتور هكذاك جديد، نديرو في كونجيلاتور عوضو من داك نسخنو في ميكرووند يقعد لي صدقوني يقعد لي هكذاك جديد. نتمنى انه تعجبكم الوصفه، وباش يلحقكم اي جديد من وصفاتي ضغطوا على جرس الاشتراك، والى اللقاء الى وصفه اخرى ان شاء الله.